جوزك سابلك 30 جنيه وقالك اتصرفي بيهم عشان الدنيا عملية مزنقة شوية ولازم نستحمل بعض. هتتخانقي معاه بقى وتعملي مشكلة وولادك يتفرجوا عليك انت وجوزك؟ لا طبعا. ايه يعني 30 جنيه؟ هتصرف الست الشاطرة تفكر كده وتتصرف وتشوف امها كانت بتعمل ايه زمان، ايه الاكلات الموفرة في الظروف الاقتصادية اللي احنا فيها ديت، وفي نفس الوقت مغذية، وفي نفس الوقت أكلة جميلة شعبية بتأكل. البصارة، شايفين حلاوة البصارة وجمالها؟ شايفين القوام؟ شايفين البصل الورد المقرمش التحفة اللي يتاكل بس كده كأنك بتاكلي شيبسي أو بتاكلي حاجة مقرمشات؟ ده أكلنا، أكل المصري الشعبي الجميل اللي ما نقدرش نستغنى عنه، أكلة أمهاتنا وأجدادنا اللي تربينا عليها، اللي لازم نربي ولادنا عليها. مش عشان كمان الظروف أو عشان جوزي ما سابليش إلا فلوس قليلة، لأ، حتى لو في ظروف كويسة لازم الأكلات دي تتعمل، نأخد ولادنا عليها. الأكل ده مذاق تاني، طعم حلو قوي، روايح جميلة، لازم نفكر بعض بيها. شايفة الخضار بتاع البصارة والجمال ده؟ تعالي بقى نخش كده نسمي بالله ونشوف عملناها ازاي، وتصلي على حضرة النبي، تشتركي لي في القناة، وكمان تحطي لي لايك حلو عشان الفيديو ده يعجبك جدا حبيبة قلبي، وكومنت حلو منك تشجعيني وتقولي لي انت من انهي بلد. جبنا نص كيلو فول مدشوش ب30 جنيه، لا، وجبنا خضرة 3 ربط خضرة مشكلة، وجبنا كمان العيش، عيش مدعم مع البطاقة بتاعت التومين. وانا عندي البصل في البيت، حبيتين بصل كده حطيتهم على الفول المدشوش بعد ما غسلته حلو قوي. شوفي بقى تفضلي تغسلي فيه كده لما تبقى ميته زي القشطه زي ما انت شايفه، وتحطي عليه البصلتين الحلوين بتوعنا دول، وتكوني كمان مجهزه معاكي فلفل ومجهزه معاكي توم. بس كده؟ لا بس كده ايه، استني يا عسل، ده في تكات وفي حركات بتاعت امي الله يرحمها تطلع معاكي البصارة على حق ربنا. تحطي بقى فلفل حراق، فلفل بارد، اللي انت عايزاه، بس اهم حاجة تقطعي الخضار بتاعك عشان يسهل معاكي السليق كمان، و5 فصوص توم، وسيبهم على النار ياخدوا كده شوية ايه غلوتين 3. اروح احضر بقى البصل اللي هو هعمله، البصل الورد، وكمان الخضرة اللي هي هحطها على البصارة. طب انت ما حطيتيش الخضرة ليه؟ ده احنا بنحط الخضرة مع الفول. لا يا حبيبتي، خليكي معايا كده واحدة واحدة، وانا هقولك انا ليه ما بحطش الخضرة مع الفول. هجيب ال3 ربط، انا حبيت اجيب الفيديو معاكم تفصيلا لحبايب قلبي اللي نفسهم فيها بس ما بيعرفوش يعملوها. يبقى انت ماشية معايا يا حبيبتي قلبي واحدة واحدة، من اول ما حطينا الحاجة لحد تنقية الخضرة. تنقي خضرتك كده واحدة واحدة كده، فيها عشب مش يعني مثلا مش زي الكزبرة او البقدونس او الشبت. في ورقة بتبقى اسمها الحشيشة، دي برضو بتتشال، اللي هي العشب دوت الاخضر. حاجات كده بتبقى غريبة، حاجات صفرة، لازم حاجتك تبقى نظيفة كده وتبقى زي الفل، زي ما امي الله يرحمها ربتني، زي ما انا بعمل، زي ما هربي بنتي برضو وهطلعها ان شاء الله زي بناتي ربنا يخليهم لي. اللهم صل على سيدنا محمد. احنا رحنا فين؟ رحنا لحد تنقية الخضرة. الشبت بشيل منه ايه يعني، ربطة الشبت باخد نصها، ما بكترش شبت. ليه؟ هقولك ليه. الشبت بيسمر اي حاجة تحطيها فيه، فمتكتريش منه، فاهماني؟ زي الطعمية، لو بتعملي طعمية في البيت ما تحطيش فيها شبت الا عود واحد بس. تعملي الكفتة ام رز، اديني بقول لكم اسرار اهو، برضو ما تحطيش فيها الا كام عود بس صغيرين حسب الكمية اللي انت حبيبتي بتعمليها. خلينا بقى في البصارة بتاعتنا. تقطعي كده الخضرة بتاعتك
قطع. ممكن تغسليها قبل ما تقطعيها، انا بصراحة قطعتها بعد ما نقيتها وغسلتها وحطيتها في المصفى تتصفى اهو. قطعة يعني مش صغيرة قوي، كده كده هي هتتسلق وهتتضرب. رحت بقى غسلتها وسبتها كمان تتصفى في المصفى. اهم حاجة تاخدي بالك من الخطوات البسيطة دي، بتفرق معاكي يا حبيبتي كتير. جينا بقى للبصل، نضفنا البصل. هنيجي بقى للبصل كده نقطعه. حابة اللي انت تقطعيه على القطاعة بتاعتك حلقان رفيعة قطعي. انا بصراحة عملتها في المبشرة. ليه بقى؟ هتعملوا لي رفيع لان انا مش عايزاه، يعني عايزاه زي ما انتوا شفتوه كده في الاول. هبتدي اللي انا اعمله في المبشرة بالشكل ده، لان المبشرة في بيوتنا كلها طبعا، مفيش بيت مفهوش مبشرة ايا كان شكلها بس موجودة. هتسهل عليكي وهتطلعوا كمان حجم واحد، بصلتين 3 حسب الكمية. انا عملت دول لنص كيلو فول، طلعوا معايا بسم الله ما شاء الله ال5 اطباق اللي انتوا شفتوها، و5 6 اطباق طبعا اتغدينا بيهم. واللي حب ياكل تاني كلها. فالطبق واحد بس فطرنا بيه تاني يوم. لان احنا بسم الله ما شاء الله يعني 7 تنفار، ربنا يبارك يا رب ما شاء الله. فكل واحد حسب الكمية بتاعته. وبعدين هي بتأكل جدا جدا. تعملي بقى جنبها كده ايه شوية خضرة، جرجير، تعملي شوية بتنجان، تحمري بطاطستين مثلا لو عندك اطفال صغيرين برضو جنبها، او تسلقي بطاطس. تحاولي ان انت تحبشي، مش بال30 جنيه، الحاجات دي بتبقى طبعا زيادات في البيت لو موجودة. تمام. وربنا يعين كل واحد على حاله. ولازم اللي احنا نمشي المركب بتاعتنا. يعني جوزك سابلك غصب عنه، هو لو معاه حبيبتي هيسيبلك، لكن النهارده مثلا الظروف مزنقه معاه وماله استحمل. لو مثلا ساب لي اقل من 30 جنيه، ممكن اجيب فول واجيب قوطه واعمل فول بقوطه وعدي الدنيا. لو عيش بملح، اهم حاجه السر يبقى مهدي. ايه السر بقى اللي على البصل؟ معلقه دقيق. حطيتيش نشا؟ هو النشا برضو كويس، بس بحس ان النشا بيطري بعد ما تتحمر، لكن الدقيق بيحافظ على القرمشة بتاعته لأطول وقت يعني ممكن. اهو زي ما انتوا شايفين كده. الكمية طبعا مش كتيرة قوي، دول بصلتين فانا حطيتهم في الطاس، لكن لو الكمية معاكي كتيرة تحطيهم يا حبيبتي على مرحلتين 2. تمام. الزيت معاكي لازم يكون سخن. نيجي بقى للبصارة بتاعتنا. الفول بتاعنا كده استوى. طالما الفولة نفشت منك وفتحت تبقى الفولة استوت. انزل بالخضرة بتاعتي. يا ستي احنا بنحط الخضرة دي في الاول، يا ستي اعمليها بطريقتي. شفتي الخضار اللي انت شفتيه في الاول ده؟ هو ده بقى السر من اسرار تطلع معاكي خضر. لو حطيتي الخضرة في الاول تغلي الوقت ده كله مع الفول، البصارة بتاعتك يبقى لونها غامق. يبقى انا كده بعرفك ازاي تطلعيها خضرة معاكي ومزهزها كده وخضرها يفتح النفس. تحطي الخضرة بس تاخد غلوتين بعد الفول ما يستوي مع الثوم مع البصل مع الفلفل. ولو حطيتي حباية طماطم، لا ده مش عدس. العدس ممكن احط حباية طماطم، لكن الفول يا حبيبتي اللي هو البصارة لا، بقولك غلوتين وهطفي عليها بس. القوطة لو اتحطت في البصارة تسودها تغمقها، سبحان الله. لكن لو حطيتيها مع العدس تديله طعم وتخلي لونه برضو مش غامق حلو. المهم سبتها لما تهدى. انا ماشية معاكم واحدة واحدة وبقولك بالتفصيل ايه اللي تعمليه ويطلع معاكي ان شاء الله مفيد. جيت كده يا حبيبة قلبي زي ما انتي شايفة اهو.
بضرب البصار، سبتها تهدى، بضربها في الخلاط. شايفين البصل طلع ازاي؟ ما شاء الله تبارك الله، حاجة كده عسل. طبعا سيبكوا بقى من شكل البوتاجاز كيدز، ده كله هيتظبط بعد ما اخلص الاكل. جبت شوية زيت من اللي انا محمرة فيهم البصل، وقطعت بصلاية في قلب الحلة، ويا دوبك هديها بس تتبيلة. حلو الكلام، حلو الكلام. دبلت معانا البصلة، طبعا انا حطيت فلفل اسمر وكزبرة وملح وسنة كمون على البصلاية. حبيت اللي انا اصفيها، قلت لا تكون فيها حاجة كده ولا كده. الخلاط برضو بتاعي يعني الحمد لله بقى له فترة من الزمن كبيرة، جايز ما طحنش حلو، ده كان تفكيري. فلقيتها كويسة، فرحت مفضيها بصراحة كلها. اهي بوريها لكم ما فيهاش حاجة، ما شاء الله. هبتدي بقى احط الايه، الحدق بتاعها اللي هو الملح، واحط كمان سن الكمون وكزبرة وفلفل اسمر، واظبط الحدق بتاعها اللي انا عايزاه، دلعه مظبوطه. الحدق ده يرجع لك انت بقى زي السكر، يرجع لك انت. وتسيبيها كده ايدك فيها طول ما انت بتقلبي، تحسي انها بتتقل معاكي، بتديكي تقل. تمام. غليت معانا اهي شويه، شايفين لونها؟ اللهم صل على حضره النبي. ايه الجمال ده، والله الكاميرا ظلماها. اهو شايفين قوامها؟ هو ده اللي انت كنت بتاكليها في الاول؟ ايوه، ما هي كل ما بتبرد بتتقل زي المهلبيه. وبالذات بقى الطبق اللي بات ليله في التلاجة، تاني يوم تحسي ان انت بتاكلي زي مهلبيه كده، ماسكه نفسها قوي قوي وجميله قوي قوي قوي. هتسمي بالله، وكل ما تغرفي طبق يا حبيبتي تقلبيه كده وتغرفيه. ويا رب تكونوا لحد كده تكونوا استفدتوا من الفيديو بتاعي، واستفدتوا من الخطوات اللي انا قلتلكوا عليها، وتعملوها بألف هنا وشفا زي ما قلتلكوا. البطن ما بتشكرش، لكن احنا لازم نحمد ربنا على اللي في ايدينا، كتير قليل نقول الحمد لله. واسيبكوا بقى في رعاية الله وفي امنه، وان شاء الله نتقابل فيديو جديد وفي وصفة جديدة. مع الف سلامة، واتغرفت قدامكم اهي. مع السلامة.